الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله سمع الله لمن حمده. الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سمع الله لمن حمده. الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور فاعف عنا يا غفار يا غفار يا غفور فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. يا غني يا مغني يا مغني يا مغني يا ذا الرحمة يا مغني يا ذا الجلال والإكرام. يا كريم يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا خالق يا بارئ يا مصور يا عزيز يا حكيم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى. اللهم أنت الصمد اللهم أنت الأحد اللهم أنت الواحد اللهم أنت الصمد اللهم أنت الرحمن يا رحمن يا رحمن يا أرحم الراحمين. اللهم اشفنا ومرضى المسلمين والمسلمات اذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم احفظنا من كل الوباء ومن كل داء ومن كل سوء ومن كل بلاء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة رقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم ارض عنا اللهم ارض عنا اللهم ارض عنا ارض عنا اللهم ارض عنا اللهم ارض عنا اللهم ارض عنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا
ولعلمائنا ولعامتنا ولأئمتنا ولحفاظنا ولأصاغرنا ولأكابرنا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم إنا نسألك حب القرآن. اللهم إنا نسألك حب القرآن. اللهم إنا نسألك حب الإسلام. اللهم إنا نسألك حب محمد. اللهم إنا نسألك حب نبينا هو مولانا هو شفيعنا هو شفيعنا هو شفيعنا هو إمامنا هو رسولنا هو نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله